حدش يكلمني في فلوس على الصبح. كلمنيش في الفلوس على الصبح يا عايده. يومي بيقفل ما بحبش كده. يومي بيقفل ما بحبش كده. امال بتحب ايه؟ بحبك انت يا جميل. ما يحكمش. ما تدبليش وانت ماشيه قلت لي، وما تطلبيش اكل عشان ابوكي ساب الشغل يا حبيبتي، واحنا عندنا جمعيه وديون و... خلاص يا عايده هتفضحينا الجيران. انا مش عارف هي عايده ايه مني. كبه يفهمه. كل سنه وانت طيب يا ملاك. كل سنه وانت طيب يا ملاك. ايه يا عم، هو انا جيت في وقت مش مناسب ولا حاجه؟ واتساب.